السلام عليكم اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم فيديو جديد. هذا الفيديو واجهنا فيه كل السكوادات اللي بقينا باخر ال season والدائرة صغيرة، وحاصرونا حصار قوي، فطلعنا منه باعجوبة. اتمنى انه يعجبكم ال game. اذا كنت اول مرة عم تتابعني لا تنسى تشترك بالقناة وتفعل زر الجرس لتشوف كل فيديوهاتنا الجديدة وفيديوهاتنا السابقة. وهلا بترككم مع الفيديو مشاهدة ممتعة، والسلام عليكم. لما تشوف الواحد ناجح بتحكوا عنه هكر، طيب ليش؟ لاني عليكم خطر. راح بلغ علي لما وقعت وانت في الهيك سوى report مني انقهر. اسلوبي احترافي عادي ما تستوعبه، ماني بهكر لكن معكم العبه. مع المعاقب يلي يسحل يحرق يقتل ويبكي الخصم من ال grenade يضربه. اتهمتوني بالهكر، تحاشوا غضبي لما احقد والعب احسن من الهاكات. لما خلي الخصوم تكوبس فيني، شو بتتوقع من لاعب بيتعاطى headshot ات؟ تحسب نفسك لاعب ولك انت bot لتصير محترف. اسوي لك كورس عندي، شوف اول search عند باليوتيوب كيف العب مثل قهرمان الكردي. بعد هالكلام القاسي مو سمع لهن اصوات، كلامي كان عليهن قاتلك الصوت. لك اصلا عادي كلهم noob ات واني متاكد ما يبلغ الا المضغوط. فودكا وين تنزل معلم فودكا؟ وانا عندي طاوة. لا انا ويسكي، هو فودكا. Hello, Mr. Whiskey. Hello, Mr. Whiskey. Hello Mister Whiskey. Hello. والله مشكلة ما عندك دحم صح. معك حقه حقه. على شو اضحك؟ حكيت شي اضحك؟ ايه قلت لي حشش، قلت ما عندي قداح ولا حش. صفقوا له، صفقوا له بلال، صفق له. بلال عم يصفق لك برجليه. يا ايوه انت خليك هيك شاطر مع الاعداء مو معي. عندي واحد قهرمان. عندك واحد ملعونة افطاس. والله ابن كوباني شاله ما خلالي شي. دايما هيك. بلال شو حاطط سيجارتي هيك بتمي على الفاضي؟ تعالوا فيهم فورات هون، راندي تعال. هي ما عم تشتغل يا زلمة. وفي M7 جوا. والله انا تسليم. ايدك وش نحس. هيك عم يعلق. وين M4ات؟ هاي M4 بس من دون طلق. انا بعطيك ولا يهمك. وليه؟ Wow. ايش؟ انا العب وقاتل وانترنتي فاصل، team وياي نازل. تحشيش وشقاوة. تحشيش وشقاوة، والله نحن عزا وشقاوة. أنا ليش لاعبي هيك يا الله؟ ليش؟ ليك ليك كيف بيمشي بعد ما يقوص؟ بيمشي مثل ال bot ات. هي هي يا واطي انت، مشان تهرب على ال flare قبلي. ما ال flare نزل فوق. هي اطلع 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 اطلع، روح روح روح، اعطيه اعطيه اعطيه، روح روح على السطح روح. لكن ال flare صار بالارض يا ولد، ال flare صار بالارض. وينك؟ لسه رايلي عم بتنط فوق انت. حل عني ولا؟ يلا نطلع يلا. فوت منيت. I got supplies. عندي scope 4، يلا. I got supplies. عندي scope 4، يلا نطلع ما هذا العالم ولو. ثلاثة، انا بدي ثلاثة ثلاثة. فوتنا بالحيطة. ثلاثة ثلاثة، انا بدي ثلاثة. لك وقف، بدي شيل scope تاعي يا رجال، ايش عم تسوي؟ راحوا الشباب. معنا buggy، تعالوا بسيارتكم جيبوا buggy، buggy سريعة. تعال نهار بنصور game ما بيزبط معنا جيمات. ليك ما ضل حدا. يا ور عندي بلال بده يعمل لي دعم، ها مو انا. دعم ايش؟ قال هي هدية من اخوك بلال يا قهرمان بيك، مع كلمة بيك. ها بالرب يكفي والله بلال، يعني تعرف شو الكلام عن اختي يا بلال، بس اذا تسوي له دعم ثاني يكون احسن. ها؟ بس اذا يسوي لك دعم ثاني انت يكون احسن. الله خليه يساوي لنا واحد، الثاني نحن بنساوي. Enemies ahead. Enemies ahead. هذا ذكي. شباب وين هن؟ ممكن تحكوا لنعرف نحن كمان يعني؟ عمل glitch هذا. لا لا مو glitch، مو glitch، هو بالحاي طالع راسه شوي شوي. القنبلة فاتت 600 رحموا علي. يلعن. تعال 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 عندي، تعال عندي، تعال لك تعال. هو عامل glitch ولو عامل glitch. تعال خلص فهموا الكلام يا الله. يعني قلنا لكم العبوا مثل بخلق يا زلمه، يلعن ام اللعبه ولو بدنا ناكل خرا نصور game. جاني bot. كفو. تكشيني ولا عندك دم؟ ما عندي دم. خبي ساعة بركي اوقع knock مرة ثانية. لا لحظة، لا تفنش، لا تفنشوا بسلاح، لا تفنشوا سلاح، لا تفنشوا سلاح. تاكل هوا، تاكل هوا، بده يضربني بالطاوة. ما بيموت بالقنبلة، ما بعد بعد اطلع راندي هلا بفنشك راندي. ما بيموت هذا. خليه يطلع، خليه يفنش. مالي طالع ها. لا يا الله بين بين. تعال تعال كبرت حالي. لك خلاص ما بدي اشوفها، خلاص بس فوق تحت. شو اللعب الخايس والله بربي. عندكم دم؟ دم ما عندي ها. شو اللعب الزبالة يا الله. ما ضربته انا، هو طالع راسه ضربته، ما لا حدا يجيها. ضربته كان طالع راسه ضربته، ما انصاب. وين جماعته اللي هون؟ انا عيفه امشي امشي. الله لك انا برا برا بوعس سور شو اسمه. عند الشجرة هنيك. لك حدث. اللوبي، يلا على اللوبي. كمبرية. شفت هذاك وين كمبر؟ على اللوبي ولك. كمبرين. على السيارة يلا. على السيارة، على السيارة هلا، على السيارة، خلينا نروح نشيل هدول، يلا. على السيارة يا شباب. خالصين؟ اللوبي يلا. الصيصان اللوبي عم بيكو كم روح او لو امون. لك ليش صوت سلاحكم ما يطلع؟ ال MK ما تطلع. هذا مو مزبوط. السيارة او بالله. لا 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 لا، هذا ابو ال M 7 مو طبيعي. تعال تعال، عم يضربونا من بعيد. تعال. الثاني ناقصنا بدي فيه. اوه انا كمان رحت. ابن كوباني لو شيل دمه. مين ناقص زيادة؟ عم يشيل؟ ايه ايه. دمي يروح بسرعة. M 7 من هنيك لهون. كفو عليك يا بطل، انت يا بطل. لك انت شو بدك يا زلمة؟ انت شو بدك هلا؟ عيفنا. هذاك ما له علاقة بأم الدنيا. يستر على امك انت، وقف. يستر على امك انت، وقف هلا. ليك هدول عم بيلفوا علينا هدول. طب ما اكلت شيت، انزل نزل. لا مو نقطة. انا خوذتي ودمي زبالة. وقعت من هون. لازم نغير المكان. وقعت واحد knock، نمشي على البيوت قهرمان. تبعكم الناس اللي بدنا سموكات. معي اثنين. وين اضربهم؟ ليك من أمة لا إله إلا الله. كلهم اللي اجتمعوا علينا، كلهم كلهم كلهم. من 100,000 جهة. طيب اضربوا بعضكم يا زلمة، حلوا عن رب سمانة. والله يا ثلاث جهات ما عم يضربوا غير علينا. طيب اضربوا بعض. السيارة، السيارة صارت وين؟ ما أعرف وين صارت السيارة، ما بعرف. راكب سموك مشان نروح على البيوت، على البيت. مين ضرب سموك ولا شو ضربته؟ انا سموك سموك. شوف شوف من 100,000 جهة بتقول متحالفين مع بعض. تعال finish. لا. Enemies ahead. ول صارت مزبلة. كان nice. كل هدية. ليك ليك ليك. لا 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 لا، عم نمزح معك، لسه عم نمدحكم، نقول انكم عاقلين. يفضح كبرتك انت. هذا قرم، هذا مع ول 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 الفارفو. وين؟ الله. مشكلة كلياتهم جنب بعض يا زلمة. يلعن. عم تضرب هدوك اللي ورا يجوا. لا يا قلب شفت البخت. كله كمبرة البخت. قنبلة بيجي مرة راكب خرا. ايش كان مسكين يا اهل. شوف شوف شوف. ليش ما كنتوا تجون بالاول؟ بعد ما تحاصرنا جيتوا؟ متفقين هدول مع بعض. تعال تعال تعال. وين هربان يا عمو؟ وينه وينه وين القنابل؟ وين؟ لك وقف هدي شوي لاشيل القنابل يا زلمة. يقدر يحوش عليهم. ليكو. الله معك مع غرامك. الله معك. مع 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 اخرج من المع مع مع مع. قهرمان يجلد، قهرمان يفتح scope. اضرب. قهرمان يضرب، قهرمان قاطع عينك. قهرمان هذاك يكبر، قهرمان يضرب في الاخر. قهرمان نزل الاسد الصوفي، يضرب على قهرمان. الله بيولك. ليك ليك لاعب. هذا قهرمان يتأهب لكي يضرب العدو أمامه عند السيارة. هنا يدخل على السيارة يضرب الطرف الأولى، وتم السرقة بنجاح من قبل ابن كوباني. طيب ربي عيب عليك، يعني أنا ضربته headshot بالكار تيجي تسرق لي إياه ليش؟ قنبلة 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 ورانا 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 عالم. عصافة عصافة عصافة. الحمد لله لقيت درع. لا اطلع لفوق ما راح تشوفهم من هون. اي والله بالملعب. تحت. وين هو يا؟ هذا هذا قهرمان ينوب، قهرمان على اللوبي، على اللوبي يا مصري. ليك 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 ليك. على اللوبي. اطلع لفوق، اطلع لفوق. لا قهرمان هو لك. ايه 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 بس تعال معي. دي هذاك هذاك الثاني اللي مكمبر. وين مكمبر؟ دقيقة. واحد اجى على الصخرة. وين؟ لا. ليكو. مصري تسمعني؟ وين وين مكمبر؟ انا كمان مقتول، بس هدول هدول اصدقاء. عاش. اقول لك يا مصري حبيبي، قناة قهرمان كردي واشترك. قهرمان كردي باليوتيوب اشترك فيها. هذا YouTuber، هذا YouTuber. ولك عاش. قهرمان كردي. اللوبي ولك. يلا نحن كمان على اللوبي يلا.